هم الناس، وربي يرفع عليك هم الدنيا ويعطيك الخير الاخره. هزي هم الناس يعطيك الله من الاجر ومن الحسنات ما يكفيك. من كان همه الناس كان الله في خدمته. الناس ماشي الناس نحضيهم، لا، همهم نهزو في قلبي. علاش؟ حنا بغينا كلنا نكونوا بخير وعلى خير، بغينا نسقيو المحبة والمودة بيناتنا. بغيت داكشي اللي تنبغي لراسي هو اللي نبغيه ليك، بغيت انا الموقف اللي انت فيه نعيشو انا، وداك الشيء اللي بغيت نعيشو اللي بغيتي يدار لي وانا في نفس الموقف ديالك نديرو لك. وهادو هما المؤمنين، لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. اذا باش يكون عندي التقوى نكون في خدمة الناس. وارقى الناس الرقي في الناس، اللي عنده الرقي الذي لا يتحدث عن الناس. تهضرش على الناس، يكون عندك رقي. رقي. فإلا فهمنا أن الله تبارك وتعالى يعلم السر وأخفى، وبدينا نخدموا على هذه أنه يعلم السر وأخفى، أنا ما نخبع في قلبي حتى شي حاجة خايبة على شي واحد كيف ما كان نوعه. قلبي نعلمو يحب ماشي يكره، لأن حنا بغينا كلنا فوق هاد الأرض غاديين على جوج بيبان، تنتجاراو باش نوصلوا لواحد جوج بيبان، كل واحد منا اختار باب من هاد البيبان، باب كيوصل للجنة، باب كيوصل للنار، واختيارك اللي غادي يديك. إياك وإياك تقول قدر عليا الله ما قدر عليا الله، راك غلط إلا فهمتي أن الله قدر عليك الخايبة. لا، ربي عطاك الاختيار، قال لك ها المزيان ها الخايب، دير اللي بغيتي. راه عطى للنفس التقوى وعطاها الفجور وقال لك اختار انت وجربها من راسك. ياك انت قدام جوج د الحاجات، افعل او لا تفعل، اختيارك اللي غادي يحدد غادي دير ولا ما غاديش دير. اذا باش نكونوا اخواتي الكريمات ارقى الناس، لان حنا ما كنشوفوش شي انسان راقي. علاش كنقولوا راقي؟ راقي لان اهل القران اهل الرقي بعدا. اولا اللي غادي تعرفيه راقي غادي السر ديالو في القران.